السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم في قناة موزي ومري كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض البورتوفيه الجميل ده. شكله جميل جدا زي ما انتوا شايفين، وطريقته كمان سهلة جدا. إن شاء الله تنفذوه معايا بكل سهولة. أنا اشتغلته بخيط المكرمية المصري وأخد مني حوالي 250 جرام. تقدري تنفذيه بأي نوع خيط يكون مناسب مع الإبرة المناسبة ليه، وتشتغلي بنفس الطريقة اللي احنا هنشتغل بيها مع بعض النهاردة. بالنسبة للمقاسات هنشوفها دلوقتي، وهنشوفها كمان من خلال الشرح واحنا شغالين خطوة بخطوة بالتفصيل. مقاس الارتفاع 12 سنتي بالظبط، والعرض 23 سنتي. تقدري تتحكمي في المقاسات حسب ما انت عايزة، تكبري او تصغري حسب المقاسات اللي انت عايزاها. ممكن تصغري المقاسات وتشتغلي بورتوفيه اصغر من كده، او تكبري المقاسات وتشتغلي شنطة كروس. اتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهارده يعجبكم وتستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير، وقولوا لي رايكم في التعليقات. ولو لسه اول مره بتشوفوني وحابين تتابعوني، يسعدني اشتراككم في القناه. فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. هسيبكم دلوقتي مع المقاسات والبيانات اللي احنا هنشتغل بيها البورتوفيه النهارده، وبعد كده نروح على الشرح على طول. أنا هشتغل بخيط مكرمية مصري متوسط السمك، وإبرة رقم 5 مليمتر. تقدري تشتغلي بأي نوع خيط يكون مناسب مع الإبرة المناسبة ليه. هنشتغل سلسلة البداية بأي مقاس احنا عايزينه، بس يفضل إن عدد السلاسل يكون عدد فردي. أنا هشتغل 15 سلسلة وهنشوف مقاسهم كام سنتي. بعمل عقدة البداية بالطريقة دي كده، وهبدأ بسم الله. ال15 سلسلة مقاسهم 13 سنتي بالظبط. بعد كده برتفع كمان سلسلة وبحسبها ارتفاع للغرزة اللي أنا هشتغلها، وبسيبها وبرجع على السلاسل اللي قبلها وبشتغل أول سطر من الغرزة. هشتغل أول سطر في الحلقة اللي في ظهر السلسلة من ورا. أنا عندي السلسلة بتاعتي حرف الفي، الوش بتاعها زي ما احنا عارفين، الأمامية اللي قدامي والخلفية اللي ورا. ماليش دعوة بحرف الفي خالص، بسيبه وبشتغل أول سطر من الغرزة في الحلقة اللي في الظهر من ورا. الغرزة عبارة عن سطرين. السطر الأول غرز منزلقة أو نص عمود، والسطر التاني غرز حشو في الحلقة الخلفية، ما عدا آخر غرزة في السطر بشتغلها تحت الحلقتين الأمامية والخلفية. برتفع قبل سطر المنزلقة ونص عمود سلسلة واحدة، وبرتفع قبل سطر الحشو 2 سلسلة. هنبدأ على طول نشتغل أول سطر. بفوت السلسلة الأخيرة اللي هي الارتفاع، وبرجع على السلسلة اللي قبلها وبشتغل أول غرزة في السطر الأول غرزة منزلقة. غرزة المنزلقة بشتغلها ازاي؟ معايا لفة على الإبرة، بفوت السلسلة الارتفاع، وبدخل في اللي قبلها في الحلقة اللي في الظهر من ورا، بسحب الخيط. بقى كده معايا لفتين، بسحب اللفة التانية من اللفة الأولى. دي غرزة المنزلقة. الغرزة التانية هشتغلها غرزة نص عمود. النص عمود بشتغله ازاي؟ معايا لفة على الإبرة، باخد كمان لفة من الخيط، بقى كده معايا لفتين. بدخل في الحلقة اللي في ظهر السلسلة من ورا، بسحب الخيط. بقى كده معايا 3 لفات، بسحب من ال3 لفات مرة واحدة. هكرر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لآخر السطر. بشتغل غرزة منزلقة وغرزة نص عمود. الغرزة رقم 3 بشتغل فيها منزلقة. الغرزة رقم 4 بشتغل فيها نص عمود. الغرزة رقم 5 بشتغل فيها منزلقة. الغرزة رقم 6 بشتغل نص عمود.
هكرر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر، بشتغل غرزة منزلقة وغرزة نص عمود. وصلت اخر السطر الاول واشتغلت اخر غرزة منزلقة، الغرزة اللي قبل الاخيرة اشتغلتها نص عمود. عايزة بس اقول لكم ليه انا بدأت بعدد سلاسل فردي، عشان عايزة اول غرزة في السطر تبقى زي اخر غرزة بالظبط، عشان شكل الشغل بتاعي يبقى متناسق. انا بدأت بغرزة منزلقة ونهيت السطر بغرزة منزلقة. لو عايزة تبدلي الغرز وتبدأي بنص عمود، هتنهي السطر بغرزة نص عمود حسب ما انت عايزة. كده انا خلصت اول سطر من الغرزة. هنبدأ نشتغل السطر التاني. نخلي بالنا برتفع 2 سلسلة، 1 2، وبلف الشغل بتاعي، وهبدأ اشتغل السطر التاني غرز حشو في الحلقة الخلفية. بعد ما ارتفعت 2 سلسلة بفوت الارتفاع 1 2، وبدخل في اول غرزة تحت اللفة الخلفية. انا عندي الغرزة بتاعتي حرف الفي اهو، الامامية اللي قدامي والخلفية اللي ورا. بسيب اللفة الامامية اللي قدامي وبدخل في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية، بسحب الخيط، بقى معايا لفتين على الابرة، بسحب وبطلع من اللفتين. دي غرزة الحشو. بكرر على كل الغرز. بدخل في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية وبسحب الخيط، بقى معايا لفتين على الابرة، بسحب وبطلع من اللفتين. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر التاني ونرجع نشتغل اخر غرزة مع بعض. وصلت اخر السطر التاني، هشتغل معاكم اخر غرزة. بشتغل اخر غرزة في السطر التاني تحت الحلقتين الامامية والخلفية، يعني في الغرزة كلها تحت حرف الفي. بدخل كده تحت حرف الفي في الغرزة كلها وبسحب الخيط وبشتغل اخر غرزة حشو. كده انا خلصت الدور الاول من الغرزة. البروز اللي باين ده هيبقى وش الشغل بتاعي، وده ظهر الشغل. هشتغل معاكم كمان دور. هنبدأ نرتفع سلسلة واحدة، وهبدأ أشتغل السطر رقم 3، وهيكون تكرار للسطر الأول. بشتغل غرزة منزلقة وغرزة نص عمود. بعد ما ارتفعت سلسلة بدخل على طول تحت الارتفاع بس في الغرزة كلها تحت الحلقتين الأمامية والخلفية، وبسحب الخيط وبشتغل أول غرزة منزلقة. الغرزة التانية غرزة نص عمود. الغرزة التالتة منزلقة. الغرزة الرابعة غرزة نص عمود. الخامسة منزلقة. الغرزة السادسة بشتغل فيها نص عمود. هكرر بنفس الطريقة غرزة منزلقة وغرزة نص عمود لحد ما اوصل لاخر السطر التالت. وصلت اخر السطر التالت واشتغلت اخر غرزة منزلقة. الغرزة اللي قبل الاخيرة كانت نص عمود، يبقى انا كده بدأت السطر بغرزة منزلقة ونهيت السطر بغرزة منزلقة. هنبدأ نشتغل السطر الرابع وهيكون تكرار للسطر التاني. برتفع 2 سلسلة، 1 2، وبلف الشغل وهبدأ اشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية. بفوت الاتنين سلسلة الارتفاع 1 2، وبدخل في أول غرزة في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية، بسحب الخيط وبشتغل أول غرزة حشو. بكرر على كل الغرز. هستمر بنفس الطريقة لحد ما أوصل لآخر غرزة في السطر الرابع. وصلت آخر السطر الرابع، هشتغل آخر غرزة حشو تحت الحلقتين الأمامية والخلفية، يعني في الغرزة كلها تحت حرف الفي. بدخل كده في آخر غرزة تحت حرف الفي وبسحب الخيط وبشتغل آخر غرزة حشو. كده أنا اشتغلت دورين من الغرزة، يعني اشتغلت 4 سطور، والشكل بدأ يبان معايا، شكلها جميل جدا. الجنب اللي فيه البروز ده هيبقى وش الشغل، والجنب التاني هيبقى ظهر الشغل. هنكرر بقى السطرين دول لحد ما نوصل للمقاس المطلوب. السطر الأول هيكون غرز منزلقة ونص عمود بالتبادل مع بعض.
والسطر التاني هيكون غرز حشو في الحلقة الخلفية ما عدا آخر غرزة بشتغلها تحت الحلقتين الأمامية والخلفية. نخلي بالنا من الارتفاع، برتفع قبل سطر المنزلقة والنص عمود سلسلة واحدة، وبرتفع قبل سطر الحشو 2 سلسلة. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل للمقاس اللي انا عايزاه، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر ونشوف المقاسات مع بعض كام سنتي. انا كده اشتغلت 17 دور من الغرزة، يعني اشتغلت 34 سطر. شكل الغرزة جميل جدا زي ما انتوا شايفين، وده ظهر الشغل من ورا. هنشوف المقاسات كام سنتي. الطول 30 سنتي بالظبط، والعرض زي ما شفنا قبل كده 13 سنتي. طبعا المقاسات حسب ما انت عايزة، تقدري تكبري او تصغري حسب المقاسات اللي انت عايزاها. هنعمل ايه بعد كده؟ هبدأ اشتغل غرز حشو على 3 جوانب بس، على الجنب ده والجنب ده والجنب ده. هشتغل غرز الحشو ازاي؟ باجي هنا على اللفة اللي في الإبرة دي وبوسعها شوية كده، وبدخل تحت حرف الفي في آخر غرزة حشو أنا اشتغلتها في السطر الأخير. بدخل كده تحت حرف الفي وبسحب الخيط وبشتغل أول غرزة حشو. بعد كده بنزل على السطر اللي قبله هنا كده وبشتغل غرزة حشو. بنزل على السطر اللي قبله هنا كده وبشتغل غرزة حشو، وبشتغل قصاد كل سطر من اللي انا اشتغلتهم غرزة حشو. هيبقى الشكل كده. هستمر بنفس الطريقة، قصاد كل سطر بشتغل غرزة حشو لحد ما اوصل لاخر غرزة. انا اشتغلت غرز حشو على الجنب الاول لحد ما وصلت لاخر غرزة هنا عند سلسلة البداية، ودي هتبقى غرزة مشتركة بين الجنب الاول والجنب التاني. هشتغل فيها 3 حشو مع بعض. بعد ما اشتغلت 3 حشو في الغرزة دي كده اللي في الزاوية، بلف الشغل بتاعي كده وهبدأ اشتغل غرز حشو على الجنب التاني، كل غرزة فيها غرزة واحدة بس. باخد خيط البداية معايا تحت الشغل عشان انضف شغل اول باول. بدخل في الغرزة التانية، وصلت هنا عند الزاوية التانية. طبعا الغرزة دي برضو مشتركة بين الجنب التاني والجنب التالت، هشتغل فيها 3 حشو مع بعض. بسحب الخيط ده كده شوية عشان اريحه، وبقص الحتة الزيادة دي. كده خلصت الجنب التاني. بلف الشغل وهبدأ ارجع على الجنب التالت، بشتغل برضو قصاد كل سطر غرزة حشو لحد ما اوصل لاخر السطر، ونرجع نشوف عدد الغرز كام غرزة. انا كده وصلت اخر السطر. هشتغل معاكم اخر غرزة، بشتغلها تحت اول غرزة في الجنب ده كده تحت حرف الفي زي ما بدأت في اول غرزة هنا. بدخل في الغرزة كلها تحت حرف الفي وبسحب الخيط وبشتغل اخر غرزة حشو.
كده أنا خلصت السطر الأول، اشتغلت 87 غرزة حشو. كل سطر هشتغله بعد كده هيزيد عن السطر اللي قبله 4 غرز، غرزة في الجنب الأول وغرزتين في الجنب التاني وغرزة في الجنب التالت. والتزايد اللي هشتغله بعد كده في كل السطور هشتغله في الزاويتين دول. في كل غرزة في نص التلاتة هنا بشتغل 3 حشو، وفي الزاوية التانية في الغرزة اللي في نص التلاتة بشتغل 3 حشو. هبدأ السطر التاني برتفع سلسلة وبلف الشغل وهبدأ أشتغل على الجنب الأول. كل غرزة بشتغل فيها غرزة واحدة بس، بدخل على طول تحت الارتفاع وبشتغل أول غرزة في السطر التاني، بشتغل في الغرزة كلها تحت حرف الفي. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل لآخر الجنب الأول. بوصل الزاوية الأولى هنا بشتغل في الغرزة اللي في نص التلاتة 3 حشو مع بعض، وبلف على الجنب التاني لحد ما اوصل للزاوية التانية. في الغرزة اللي في نص التلاتة بشتغل 3 حشو مع بعض، وبعد كده بلف على الجنب التالت كل غرزة عليها غرزة واحدة بس لحد ما اوصل لآخر السطر التاني، ونرجع نشوف عدد الغرز كام غرزة. وصلت آخر السطر التاني، اشتغلت 91 غرزة حشو. هبدأ السطر التالت برتفع سلسلة وبلف الشغل وهشتغل على الجنب الأول، كل غرزة عليها غرزة واحدة، بدخل تحت الارتفاع على طول وبشتغل أول غرزة. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل للزاوية الأولى. بشتغل في الغرزة اللي في نص التلاتة 3 حشو مع بعض، بعد كده بلف على الجنب التاني بشتغل على كل غرزة غرزة واحدة لحد ما اوصل للزاوية التانية. بشتغل في الغرزة اللي في نص التلاتة 3 حشو مع بعض، وبلف على الجنب التالت وبشتغل على كل غرزة غرزة واحدة بس لحد ما اوصل لآخر السطر التالت، ونرجع نشوف عدد الغرز كام غرزة. وصلت آخر السطر التالت، اشتغلت 95 غرزة حشو. هبدأ السطر الرابع برتفع سلسلة وبلف الشغل وهشتغل على أول جنب كل غرزة عليها غرزة واحدة. هكمل على الجنب الأول لحد ما اوصل لأول زاوية. أنا وصلت هنا عند أول زاوية في السطر الرابع، الغرزة اللي في نص التلاتة هشتغل فيها 3 حشو مع بعض. بعد كده بلف على الجنب التاني، عندي هنا 19 غرزة، هقسمهم على 3 مجموعات عشان عايزة أعمل فراغ اللي أنا هركب فيه القفل. فأنا هشتغل في الجنب اليمين هنا 7 غرز حشو. بعد ما اشتغلت 7 غرز حشو هقص الخيط وهثبته، بسحبه من اللفة اللي على الإبرة. وبعد كده هفوت 5 غرز حشو تحت، 1 2 3 4 5، وهبدأ أشتغل في الغرزة رقم 6. بجيب طرف الخيط تاني وبعمل عقدة بداية، بدخل بالإبرة في عقدة البداية كده وبروح على الغرزة رقم 6، 1 2 3 4 5 6، وبشتغل غرزة حشو. هشتغل برضو 7 حشو زي اللي هنا بالظبط كده، 2 3 4 5 6 7.
طبعا انت هتسيبي عدد الغرز حسب مقاس القفل اللي انت هتركبيه. انا هركب القفل ده كده، فانا سبت 5 غرز عشان مقاس القفل. تمام. بعد كده هشتغل في الغرزة اللي في نص ال3 اللي في الزاوية 3 حشو مع بعض. وهرجع على الجنب التالت بشتغل على كل غرزة غرزة حشو واحدة بس لحد ما اوصل لاخر السطر الرابع. وصلت اخر السطر الرابع، اشتغلت في الجنب الاول 47 غرزة وفي الجنب التاني 47 غرزة. هبدأ السطر الخامس برتفع سلسلة وبلف الشغل، وهبدأ اشتغل على الجنب الاول، بشتغل على كل غرزة غرزة لحد ما اوصل لاول زاوية. في الغرزة اللي في نص ال3 بشتغل 3 حشو مع بعض، وبلف على الجنب التاني بشتغل غرز حشو على الجزء ده كده لحد ما اوصل للفراغ اللي انا سبته. وصلت هنا عند الفراغ، عند ال5 غرز حشو اللي انا فوتهم تحت. هشتغل فوقيهم 5 سلاسل على الطاير عشان اعدل الجنب التاني. 1 2 3 4 5. بروح هنا على اول غرزة وبشتغل اول غرزة حشو في الجنب الشمال. وصلت للزاوية التانية، في الغرزة اللي في نص ال3 بشتغل 3 حشو مع بعض. بقى الشكل كده كده انا كونت فراغ عشان اركب فيه القفل. بعد كده بلف الشغل وبروح على الجنب التالت وبشتغل على كل غرزة غرزة واحدة بس لحد ما اوصل لاخر السطر. وصلت اخر السطر الخامس، اشتغلت 49 غرزة في الجنب الاول و49 غرزة في الجنب التاني زائد ال5 سلاسل اللي في النص. هبدأ السطر السادس برتفع سلسلة وبلف الشغل، وهشتغل على الجنب الاول كل غرزة عليها غرزة واحدة لحد ما اوصل للزاوية الاولى. الغرزة اللي في نص ال3 بشتغل فيها 3 حشو مع بعض، وبلف الشغل بتاعي وبرجع على الجنب التاني لحد ما اوصل لل5 سلاسل. وصلت هنا عند ال5 سلاسل، هشتغل عليهم 5 غرز حشو. بدخل كده تحت لفتين من السلسلة وبشتغل 1 2 3 4 5. بعد كده بكمل على الجنب ده، بشتغل على كل غرزة غرزة لحد ما اوصل للزاوية التانية. في الغرزة اللي في نص ال3 بشتغل فيها 3 حشو مع بعض، وبرجع على الجنب التالت بشتغل على كل غرزة غرزة لحد ما اوصل لاخر السطر السادس. وصلت اخر السطر السادس، اشتغلت 107 غرزة حشو. بقى الشكل كده. هبدأ السطر السابع والاخير وهشتغل كله من غير تزايد، يعني هشتغل على كل غرزة غرزة واحدة بس. هيبقى معايا في الاخر نفس العدد 107 غرزة حشو. برتفع سلسلة وبلف الشغل وهشتغل على ال3 جوانب دول كل غرزة غرزة واحدة بس لحد ما اوصل لاخر السطر السابع. انا كده وصلت اخر السطر السابع. هلف على الجنب الرابع ده كمان بغرز الحشو عشان اقفل الشغل بتاعي. بدخل هنا كده مع اخر غرزة في نفس المكان وبشتغل غرزة حشو. السطر اللي قبله بشتغل غرزة حشو.
وصلت هنا عند اخر غرزة مش هشتغلها، وهقص الخيط بتاعي. بعد كده بسحب الخيط من اخر غرزة وبسحبه من اول غرزة من هنا كده من تحت حرف الفي، وبرجع اسحبه تاني من اخر غرزة من نص حرف الفي. كده انا عملت سلسلة حلت محل الغرزة الاخيرة اللي انا كنت هشتغلها في الجنب ده كده، وقفلت الشغل بتاعي كل الغرز زي بعضها. ده شكل القطعة اللي انا هكون منها البورتوفيه. هنشوف المقاسات كام سنتي. الطول 37 سنتي بالظبط، والعرض 23 سنتي. قبل ما اقفل هنضف الخيوط الزيادة في ظهر الشغل من ورا. هنضف كمان الخيوط الزيادة دي بنفس الطريقة تحت الغرز من الظهر، وبعدين نرجع نكمل مع بعض. بعد ما نضفت الخيوط الزيادة كلها بإبرة التنظيف في ظهر الشغل من ورا، بقى الشكل كده. ده وش الشغل وده الظهر. هبدأ أعمل معاينة عشان عايزة أشتغل فاصل في النص هيفصل لي البورتوفيه لجزئين عشان يكون الجيوب بتاعة البورتوفيه. بعمل معاينة كده عشان أعرف هشتغل الفاصل في أنهي سطر. خلاص كده أنا حددت السطر اللي أنا هشتغل فيه. هعد كده 13 غرزة: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. نخلي بالنا هنعمل ايه. بجيب الإبرة والخيط، بدخل كده في الغرزة رقم 13 وبسحب طرف الخيط، بعديه بالطريقة دي كده بخليه تحت، وبعد هنا برضو 13 غرزة: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. في الغرزة المقابلة وبسحب الخيط تاني بطلعه فوق. انا سحبت الخيط من هنا كده عشان مش عايزة اقص الخيوط خالص لحد ما اخلص الجزء اللي انا هشتغله. بعد ما سحبت الخيط بعمل عقدة البداية من هنا، وهشتغل سطر من غرز المنزلقة في السطر ده كده عشان اشتغل عليه الفاصل اللي في النص. معايا عقدة البداية على الإبرة، نخلي بالنا، وإيدي الشمال ماسكة الخيط من تحت. بدخل في الغرزة اللي بعدها هنا كده وبسحب الخيط اهو، وبشتغل منزلقة. الغرزة اللي بعدها بسحب الخيط وبشتغل منزلقة.
هكمل كده بنفس الطريقة، بشتغل غرز منزلقة لحد ما اوصل لطرف الخيط اللي في الجنب التاني. وصلت اخر سطر المنزلقة، هشتغل معاكم اخر غرزة. عندي الخيط اللي انا بسحب منه تحت اهو، بسحبه فوق كده، وبعد كده بسحبه من اخر لفة على الابرة وبشتغل اخر غرزة منزلقة. كده انا اشتغلت سطر المنزلقة اللي انا هبني عليه الفاصل اللي في النص. شكله كده طبعا من تحت مش باين خالص، غرزة المنزلقة مش باينة معايا، ده هيبقى بره الشغل. بعد كده برتفع سلسلة وهبدأ اشتغل غرز حشو. بشتغل كده تحت السلسلة دي كده بتاعة المنزلقة او تحت حرف الفي. بعد ما ارتفعت سلسلة بدخل في نفس الغرزة وبشتغل اول غرزة حشو، الغرزة اللي قبلها، وصلت كده اخر السطر واشتغلت اول سطر من غرز الحشو. برتفع سلسلة وبلف الشغل وهشتغل عدد من السطور لحد ما اوصل للمقاس اللي انا عايزاه. هاخد الخيط ده معايا تحت الشغل وهشتغل عليه. بدخل على طول تحت الارتفاع في اول غرزة وبشتغل اول غرزة في السطر التاني. بكرر على كل الغرز لحد ما اوصل لاخر السطر، برتفع سلسلة وببدأ السطر اللي بعده وهكذا لحد ما اوصل للمقاس المطلوب وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. انا اشتغلت 12 سطر من غرز الحشو على 27 غرزة. بقى الشكل كده. هقص الخيط وهثبته، بسحبه من اللفة اللي على الإبرة وبنضفه داخل الغرز كده. بعد كده هعمل معاينة عشان أركب القفل. هركب الجزء اللي تحت خلاص كده أنا ركبت الجزء اللي تحت قبل البطانة، والجزء التاني اللي هحطه في القلاب من فوق ده هيتركب بعد ما اخيط البطانة. بس برضه هوريكم هيتركب ازاي. بيتحط من فوق كده وبركب فيه الجزء اللي تحت. فأنا هخيط البطانة. قصيت قطعتين من البطانة قطعة صغيرة للجزء ده كده والقطعة الكبيرة للجزء التاني. هخيط البطانة، هبدأ أخيط الجزء ده كده الأول
بجيب خيط وإبرة، خيط أسود نفس لون البطانة، بعمل حسابي بسيب الغرز اللي على الأطراف عشان هخيط فيها أو هقفل فيها البورتوفيه. بخيط بالغرزة السحرية، ما بشدش ايدي في الخياطة عشان الشغل ما يلمش معايا. هيبقى شكل الخياطة كده، شكلها جميل جدا. فانا هخيط الجزئين بتوع البطانة، الجزء ده والجزء التاني كمان، وهركب القفل اللي فوق اللي في القلاب، وبعدين نرجع نقفل الجناب بتاعة البورتوفيه مع بعض. خلصت خياطة البطانة وركبت القفل مكانه، بقى الشكل كده. هخيط الجناب. انا اشتغلت الجزء اللي في النص ده 12 سطر، هخيط قصاده من الامام 12 غرزة ومن الخلف 12 غرزة، وهسيب الغرزة اللي تحته بالظبط. هجيب الخيط والإبرة، خلاص كده انا خلصت خياطة اول جنب. هدخل الخيط جوه عشان انضفه جنب البطانة من جوه من اي غرزة كده. هنضف الخيط الزيادة جنب البطانة من الجنب ده كده، وهخيط الجنب التاني بنفس الطريقة. هخيط الجنب التاني بنفس الطريقة اللي خيطنا بيها الجنب الأول، وبعدين نرجع نشوف الشكل النهائي. خلاص كده خلصت خياطة الجناب، وده شكل الخياطة، شكلها جميل جدا زي ما انتم شايفين. الشكل من جوه. بكده نكون خلصنا حلقة النهاردة. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم، تكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، وقولوا لي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش تشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش، وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار بأي فيديو جديد انا بعمله. وان شاء الله نتقابل في الفيديو اللي جاي، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.